اخر تطورات ملفات الهجرة، واحنا كنا بنتكلم من قيمة يومين وبنقول ان يوم الجمعة هيكون في خبر حلو، ولكن قضية مدني اللي كنا مستنيين فيها قرار يصدر اولي او وقف مؤقت لسياسات الهجرة. يا مساء الخير عليكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما. في بداية الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير وكومنت للفيديو واشتراك للقناة عشان توصل لك اكبر عدد من فرص الغلابة. ما تنساش تتابع صفحتنا على الفيسبوك فرص الغلابة، وبما انك متابعنا على صفحة الفيسبوك فلو عندك اي استفسار ياريت تبعت لنا في الرسائل، ولو انت اول مرة تشوفنا تابع معانا وان شاء الله ربنا يكرمك بسفرية وتطلع من بلدك. مش هطول عليكم اكتر من كده، يلا بينا ندخل في الشرح على طول. الجلسة تمت امبارح، اول جلسة يوم 27 اغسطس، والمحكمة استمعت الى مرافعات محامين الطرفين، والقاضي اخذ القضية للمداولة، والمحكمة قالت ان هناك هيكون في امر قضائي بس هيصدر لاحقا فيما بعد. امبارح المحكمة ما حكمتش ولا صدرتش اي احكام نهائية في الطلبين اللي اتقدموا قدامها من المحامين، اذا كانت محامين المدعين او محامين الحكومة. لكن في نقطة مهمة جدا حصلت في القضية، ألا وهي المحكمة أمرت بأن يتم تعليق جميع المواعيد النهائية مؤقتا إلى حين الفصل في الطلبات المعلقة. يعني القضية دلوقتي في انتظار قرار المحكمة، واحتمال كبير القرار ممكن يصدر خلال الأسبوع اللي جاي، ألا وهو الخميس اللي جاي. فهنشوف هل هيصدر حكم في القضية بتاعت مدني وهتفيد الناس كلها ولا هتفيد المدعين بس، لأن القاضي قرر إن هو يقسم القضية إلى جزئين، جزء خاص بالمدعين وجزء خاص بالكلاس أكشن اللي مقدمه محامي المدعين. والقضية دي لو اتاخدت على أساس إنها كلاس أكشن هي مش بتحمي فئة معينة من المدعين فقط، لا ده بتحمي كل فائزين الهجرة العشوائية لوتري 2026. هنشوف مع مرور الايام اللي جايه الجو هيكون عامل ازاي، والاحكام هتصدر ازاي، والقرارات هتتاخد ازاي. معانا الخبر الثاني بخصوص قضيه كلينيك ضد روبيو. القاضيه فراجاس حددت الخطوات اللي جايه بنفسها. الملف الجديد اللي صدر فيه القضيه هو دوكيمنت 87، وهو امر قضائي من القاضيه جانيت فراجاس بتاريخ 26 اغسطس، والاهم فيه بسيط جدا لكنه مهم. القاضيه ادت الحكومة مهلة للرد على الطلب الطارئ اللي قدمه محامو كلينيك في دوكيمنت 85 حتى يوم الجمعة 28 أغسطس 2026 الساعة 5 مساء، ألا وهو النهاردة بإذن الله. وبعد كده مباشرة حددت القاضية جلسة مع الطرفين يوم الاثنين 31 أغسطس 2026 الساعة 2:30 ظهرا في المحكمة الفيدرالية في نيويورك. وهنا محامين كلينيك بيتهموا وزارة الخارجية بأنها لم تنفذ حكم 21 أغسطس بالشكل المطلوب، خاصة مع استمرار إلغاء وتأجيل بعض المقابلات، وطلبوا من القاضية إصدار أمر يجبر الحكومة على توضيح ما تفعله وتنفيذ حكمه. يعني النهاردة الحكومة هتروح، يوم الاثنين القاضية هتسمع الرد، وبعدها هنشوف القاضية فراجاس هتعمل ايه وهتقول ايه، وهل هتقتنع بتفسير الحكومة ولا لا. الخبر الثالث ألا وهو بخصوص التدريب اللي عملته وزارة الخارجية. في كلام بيتقال ان التدريب ده نهايته يوم 4 سبتمبر، ولكن برضو مفيش اي اعلان رسمي بالكلام ده، فهنشوف مع مرور الايام والساعات القادمة. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو الخاص بينا. ما تنساش في نهاية الفيديو تعمل لايك وشير واشتراك للقناة وكومنت على الفيديو ده عشان توصل لأكبر عدد من الناس. فرص الغلابة. سلام.